السلام عليكم اخواتي. اليوم جايينكم بطلب كتير كتير مهم، فبدي منكم الكل يشاهد الفيديو للاخير، تدعمونا دعم هذا كتير كتير مهم. نحن رح نفتح بث على تطبيق يونو. رح اشرح لكم عن الطريقة بهذا الفيديو. رح نفتح بث نهار السبت الساعة 8 المساء، فرح نزلكم هذا الفيديو يوم او يومين ورح احذفه. فبدي منكم الكل يروح على اليوناو ويفجر ام ال profile تبعي ويكون ناطر نهار السبت الساعة 8 المساء. رح نفتح بث، ومحتاجين دعمكم نحن، تمام اخواتي؟ وانا واثق فيكم، واثق في اي حدا مشترك بالقناة، بعرفكم كفو. ورغم ذلك انا رح اعلمكم الطريقة انه كيف تروحوا، يلي ما بيعرف رح اعلمكم كيف تنزلوا البرنامج وكيف تروحوا على profile ي وكيف تعملوا لي fan مشان تكونوا ناطرين البث، ونعمل بث فخم كتير ونولع ام اليوناو ونحرقه حرق لليوناو. وهذا تحدي وانا متاكد انه رح نكون قد التحدي ونربحه، تمام اخواتي؟ هلا خلوكم لحتى تشوفوا كيف الطريقه. والله الخطوه الاولى اخواتي بندخل على Apple Store، يلي عنده iPhone واللي عنده سامسونج يدخل على Google Play. رح نكتب مثل ما لكم شايفين يوناو اسم التطبيق ونحمله. خلونا نحمل التطبيق ونرجع لكم مع الخطوة الثانية. والله اخواتي بعد ما تحمل التطبيق مثل ما لكم شايفين ندخل على التطبيق. التطبيق رح يطلب منا تسجيل دخول عبر فيسبوك او تويتر او جوجل. انتو سجلوا دخول، اذا عندكم ايميل جوجل ادخلوا على الجوجل افضل من الفيسبوك، بس حاليا انا رح سجل دخول على الفيسبوك لحتى اشرح لكم بس. متابعة. هلا سجلنا دخول عبر الفيسبوك. هلا صرنا بقلب اليونو، تمام اخواتي؟ بعد ما سجلنا دخول اخواتي وفتح عنا اليونو بشكل نظامي، بوسوا يفكح عينه اذا عم بكبس. بنروح على الحول، في عنا هون انستغرام وفيسبوك ويونو، تمام اخواتي؟ نضغط عليه هون. على كل حال انا راح اترك لكم رابط اليوناو بصندوق الوصف، يعني ما في داعي تروحوا على الحول. نعطيه فتح، بس راح فرجيكم الطريقة. يعني نضغط هون، بعد ما ندخل على ال profile اخواتي راح يطلع عندكم هيك، في عندكم كلمة هون اصبح fan، تضغطوا على اصبح fan. تم الانضمام للمعجبين. هيك بتكونوا عملتوا كل شيء وبتكونوا جاهزين للبث المباشر. هيك اخواتي بتكونوا دعمتونا ودخيل ربكم، تكونوا جاهزين. اول ما يجيكم اشعار كلكم كونوا جاهزين ناطرين اشعار مني. راح افتح بس الساعة 8 ان شاء الله، راح نحرق ام اليونان ونطلع قد التحدي. وبعرفكم انه كفو والكل راح يروح ويعمل هاي الخطوات. هلا دخيل ربكم بنقدر نوصل بكل سهولة. املي بالله وفيكم كتير كبير، دخيل ربكم. راح احط لكم، انا ما في داعي يعني كمان تروحوا على الحول، راح احط لكم الرابط بصندوق الوصف، يعني بس تضغطوا صندوق الوصف وضغطوا على الرابط فيكم تروحوا على ال profile كمان. المهم تصيروا باليوناو اصبح fan، تكبسوا عليها وتصيروا مثل ما فرجيتكم. واللي ما راح يفتح معه الرابط كمان بصندوق الوصف راح احط لكم اسمي على اليوناو. خير ربكم، كونوا جاهزين السبت الساعة 8 لنحرق ام اليوناو ونثبت وجودنا باليوناو. وعلى كل حال انا راح اوصل بس على اليوتيوب كمان مشان نقوى اكثر واكثر، لان لسه باليوناو جدد، وما نحن ما راح نطلب دعم من اي حدا، انتم كافيين ووافيين وما لنا مستنيين حدا يدعمنا او مستنيين حدا ينشر لنا. هيك نزلت لكم فيديو على اليوتيوب لحتى ادعم حالي بحالي وندعم بعض نحن، وواثق فيكم كتير. وانطرونا بالجزء الرابع من تحدي الشارع بكرة الساعة 7 بتوقيت تركيا و6 بتوقيت سوريا راح ينزل فيديو. يعني مو إذا نزلت هذا ما في فيديو خلاص، لا، بكرة الساعة 7 راح ينزل فيديو. كونوا جاهزين للفيديو كمان، وحرقوا لايكات دخيل ربكم، وشاركوا هذا الفيديو بكل محل حتى الكل يصير عنده خبر والكل يروح يضيفني على اليوناو. دخيل ربكم. كان معكم أخوكم لؤي مصلي، أحبكم، سلام. We are the gangsta, gangsta. In my place. Every day no dirty words. Every day I'm hustling.